تبارك الله، اللهم بارك. هاد الخدمة ديال الحمام هي اللي عطيتكم عليها الفكرة ديك المره. كنا عاودنا قلبنا ليه هذا الحيط هذا الباب، قلبناه ودرنا هنا في الدخلة lavabo وحداه الطواليت والدوش غيبقى هنا م séparé. هذا هي اللي شفتو ديك المرة اللي حتى في الفيديو. راه هي هذه الخدمه. هنا ال douche encastré راه في الحيط وم séparé بالزاج، وهنا كاينه نيشه في الحيط ديال الصابون والشابان، وهنا عندنا بلاصة ديال ال papier hygiénique، وهنا عندنا هذه الوضايه، وعندنا هذه toilette suspendue معلقه من الحيط، وهذه كت nettoyer بها الطواليت، وهذيك راه كترش بها الا كانت شي حاجة بقات. وهنا عندنا هذه نيشه، وهذه الا بغيتي دير شي حاجة هنا ديال الصابون، شي حاجة ديال التنظيف، المواد التنظيف. هنا راه خدمة تبارك الله اللهم بارك، راه نقيه. هنا مازال غادي يتسد هذا ثاني بالالومنيوم وغتبان لك الخدمة على احسن ما يرام.